اهلا وسهلا البنات، صحاباتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. الله يدخل علينا وعليكم العيد يا ربي بكل حاجة زوينة وبالفرحه والسعاده. نهار جديد وفيديو جديد البنات، بديت لكم من الغديوه. المهم البنات صاوبت هنا شليضات، حيت عرفتي راه واحد الحرارة، اش غنقول لكم، الحمد لله. حنا دائما كنقولوا اللهم لك الحمد، وكل حاجة كنقولها دائما بحلاوتها. المهم درت شليضه مغربية، راكم عارفين اختي، الفلفله مشوية ومطيشه ما كاينش بحالها، خاصة حيت تكون باردة. شوية د البربه البنات، قطعت عليها شوية د المعدنوس ودرت لها شوية د العطريه، وراه كنت دايرهم كيبردوا، عاد درت لهم دابا القوام ديالهم. ودرت البنات شي قطيبات هكا ديال la dinde، راكم عارفين والله الا هاد الحرارة كتبغي داكشي بارد وداكشي خفيف. ايوا الحمد لله والشكر لله. ان شاء الله غادي نتغداو حيت عندي ما يتقضى، راكم عارفين العواشر. المهم خليكم معايا. وهنا متتبعاتي الزوينات، المهم راكم كنقولوا اختي العيد الكبير، كنقولوا القزبور اليابس، العطريه مطحونه على اليد، بزاف د الحويجات. صراحة العطريه عندي كنت شاركتها معكم، عاد جبت العطريه. يلاه الكمون، عرفتي ضروري داك الكمون البلدي اختي، وريحته عاطيه والاجواء د العيد الكبير. انا البنات كيعجبني نخلق هاد الاجواء يعني الزوينة، طحنيت داكشي ديالنا ديال شحال هادي فاش كنا في ديورنا، العطريه كتصاوب كتطحن، دوك الاجواء كتحسي بالعيد. الحمد لله والشكر لله. ها انتم صحاباتي الغزالات، درتهم هنا في الطبيصلات باش غادي نبدا نقي، وغادي نسبق البنات القزبور اليابس باش نشرمل دوك الكريديسات اللي كنت شاركت معكم في اخر فيديو. المهم البنات نقيت هنا النص ديال القزبور اليابس، الكمون مازال صراحة غادي نغسلو ونشمشو، ماشي نشمشو، غنيبسو غير شوية هكا في الظل عاد نطحنو. المهم البنات هنا كنطحن في القزبور اليابس، درتو فيها الطحيحينه اللي صراحة زوينة وعملية وكتنفعني، خفيفة ظريفة اختي دغيا وكطحن لك زوين. المهم اختي عيشي الفرحة د العيد، سواء عندك القليل سواء عندك الكثير، عيشي الفرحة د العيد. السعادة والفرحه كنقولها لكم دائما، عمرها ما جات بقوة الفلوس وقوه المصاريف وقوه، غير بحاجة بسيطة تقدري تخلقي السعادة وتفرحي مع وليداتك وتعيشي ديك اللحظة الزوينة. راه شحال اش غنقول لكم البنات، راه زعما هادشي كاين، راه شحال من بلاصة كيكون فيها تبارك الله شحال من ديور الخير والخمير وداكشي شايط ومقلوب، ولكن الراحة ما كايناش، عقلك ما مرتاحش، ما كتكون شحال من واحد الله يستر كيكون منغص داكشي. انا بعدا تنقول حاجة بسيطة وراحة البال اختي ولهنا، وتعيشي ديك الفرحة مع وليداتك وتضحكي وتلعبي وتخلقي اجواء زوينة. كما قلت لكم شحال من واحد ما نعرف شنو عنده، ولكن للاسف الله يستر عايش الغيار وكيفاش نقول لكم بزاف ديال الحوايج وكينبش على المشاكل. شوفي اختي كما قلت لكم غير بحاجة بسيطة تقدي تعيشي، سوا الفرحة ديال العيد سوا فرحه اخرى، تعيشي حياتك زوينة. هادشي اللي كاين البنات. المهم طحنت القزبور اللي كنهضر زعما مع البنات، شحال من وحده كتقول لك زعما العيد ولا المناسبات كيخص الفلوس كيخص، لا حبيبتي راه غير بحويجه بسيطة تقدري. الفلوس ما تنكرش انهم مهمين، ولكن اختي راه الفرحة والصحيحه راه تقدري مثلا الفرحة تخلقيها غير من حويجات هكايا بساط، اما الصحيحة كنطلبوا الله يبارك لنا فيها ويحفظها لنا لان هي كلشي. المهم البنات طحنت القزبور، كنعمر هنا في القريعه، حيت تبارك الله راكم عارفين كنحتاجوه في العيد لداكشي ديال الدواره والكرداس وهذا والقديد، وكنحتاجوه حتى في الطياب. انا كنطيب به شحال من مرة شاركته معاكم وتنقولها لكم، هو مزيان. وحتى يا البنات اللي حسات بمصران هكا منفوخ ولا المعدة عندها مزيره تشربي اختي واحد المعلقة، والله الا زوين زوين صراحة القزبور اليابس. هادشي البنات انا اختي باقا كنطحن معاكم، معيشاكم معايا الاجواء ديال العيد، والحمد لله والشكر لله. ها انتم واخا الحرارة عرفتي راه عندنا واحد الحرارة ولكن والله البنات حيت كتكوني فرحانة وناشطه من الداخل وبخير، عرفتي راه اي حاجة كتجيك كيفاش نقول كتجيك حلوة وزوينه. هادشي اللي بغيت اختي نرفع لكم شوية المعنويات وتفرحوا بالعواشر، والواحد ما يبقاش مكتئب، والحمد لله يحمد ربي الواحد ويشكره. راه الناس مساكن كاين اللي كيعاني شي معاناة، اللهم لك الحمد، الله يفرجها على كل واحد. فرحي يا اختي ولو كما قلت لكم هي بحويجات بساط تقدري تفرحي. صافي البنات طحنت اختي داك القزبور الكمون، صافي قلت غادي نغسلو. طحنت غير النص في الحقيقة في القزبور، شاركته معكم. عاد غادي نكمل التنقية ونطحنو، كنطحنو كنقيه وكنمسحو مزيان بشي زويف وعاد كنطحنو. هنا البنات كنت شاركت معكم واحد النهار عندي الزيتون هكا شرينا صراحة هكا كيفاش نقول لكم مفلح في الماء واجد، كنت كنبدل له الماء يا اختي حتى رجع حلو وزوين، وجات وقيتو دابا لقيتو حلو طاب ويا سلام. المهم قلت البنات ان شاء الله غادي نشرملو باش ندوزو به العيد. راكم عارفين اختي القطيبات واللحم تيبغي اختي زويتنات، وخاصة الا كانوا ديال الدار. هنا اختي تقلبات الدعوة كاملة. المهم حيدت البيدو داك الفم ديالو وباش يلقى زعما نخويه دغيا حيت الفم ديال البيدو ضيق. ها نتوما البنات كنصفيه من داك، ها نتوما شتي قطعت له داك الفوق باش سرباني دغيا، درتو في الشبكة اختي غادي يقطر مزيان من داك الماء حيت كنبدلو زعما الماء كما كتشوفوا معايا. ها نتوما اختي ماشي اجواء العيد هادي. ها نتوما اختي الكامون، القزبور اليابس، الزويتينات. شوفوا عرفتي داك الزيتونيه البنات طاب وحلو حلو حلو، عرفتي راه تقدري تاكليه غير هكا غزال والله العظيم. ما كاينش بحال الحاجة البلدية والحاجة ديال الدار، ما كاينش بحالها. المهم غادي نشرملو، غادي نشارك معكم اختي طريقتي. ورقة سيدنا موسى، الهريسه، قزبور ومعدنوس مقطعين المليحه، الزعتر نقيته وغسلته، الزيت البلدية، المزيودات والحامض والثومه. عرفتي يا البنات كي طلعت هاد الشرموله. دابا كنهضر معكم اختي والريق ديالي صافي تفكرتو حيت عرفتي غزال غزال صراحة. المهم درت له هاد الشرموله جات غزاله وزوينه. هانا البنات ان شاء الله غادي نشرملو معكم اختي تحضيرات العيد ضروري. هادشي اختي نوضي نوضي اختي، الا كنتي عكزانه، كنتي مضيومه، كنتي قنطانه، كانت شي حاجة شاغلك، نوضي رمي اختي الهم وعيشي الفرحة وعيشي السعادة ورميها لمولاك، سيدي ربي هو اللي قد بيها. ها هما البنات الكريديسات، عطيت لامي داك القزبور اليابس وعطيتها كلشي وشرملاتو ودرنا هكا كريديسات كما شاركت معكم تبارك الله، درناهم كبارين باش ما نجلسوش نلعبوا. هي مسكينه صراحة اللي صاوباتهم، درناهم كبارين كريديسات كبارين ينفعونا ان شاء الله نديرو بهم شي كسكسو ولا على ما يوجد ثاني ديال العيد. ها انا كنشارك معكم البنات هنايا، ها نتوما صحاباتي الغزالات شوفوا ليا تبارك الله كبارين بزاف. ها نتوما البنات شتي عرفتي البنات راه غتلاحظوا بدلت هنا بيجامتي حيت فاش كنشد مع الوالدة كلها هذا داك البوليرو اللي كنت لابسه كله رجع خرقوم ورجع. المهم البنات هانتوما كتشوفوا هنايا ودرنا لهم هذا الخيط ديال البيض، الوالدة كدير لهم هذا الخيط ديال داك باش كنشدوا الكرتون ديال البيض باش كتحزميه هنا في السطح في السلك ديال النشير وكتحزميه هنايا هكا دغيا كيتحيد لك وكيبقاو هكا هابطين دغيا كتضرب فيهم الشمس ودغيا كينشفوا. المهم حيدت الكرداس شاركته معاكم، وان شاء الله هنا غادي نبدا نشرمل في الزيتون. ها نتوما صحاباتي الغزالات غندير له ديك الشرموله ان شاء الله. بداو نحطوها اختي في الطبيصلات زوين. شتي البنات هذا تاكليها اختي مع خبيز وكويس ديال اتاي، والله الا اختي السعادة. هنا البنات كندير الزويته مع داك التالي ديال البيدو ديال الزيت كيكون فيه شوية واحد التخت صافي، وبان لي داك التخت في الزيت وصفيتها في الصفايه. ها نتوما البنات درت تقريبا غنقولوا شي كاس ديال الزيت. هنا الملحة، واخا الملحة البنات كتحجر ليا ما عرفتش علاش، كنت قلت لكم في واحد الفيديو زعما على اللي عنده شي فكرة، عرفتي كتولي حجره ما فهمتش واش الحرارة واش ما عرفتش. المهم هنايا البنات كنفرتت ديك الملحة حيت محجره شوية عندي. ها نتوما وكما قلت لكم ها نتوما شفتوا الزويته بلديه كاس تقريبا غادي نقولوا ديال العنبه هكا عامر، ولكن على حسب الزيتون اللي عندك. انا تبارك الله راه بيدو زعما عامر تبارك الله. عرفتي راه شحال هادي باش كنجابو مول الدار وكان مقابلته كنبدلو الماء خليته حتى طاب مزيان ورجع حلو مزيان. المهم البنات داكشي كله درتو من الربيع من ورقة سيدنا موسى، الثومه محكوكه درت شي 6 ديال الضريسات ولا شنو اخر درت صافي. المليحه قلنا، الهريسه ضرورية صافي، ودوك المزيودات البنات غادي نقطعهم طريفات، والحامض دابا تشوفوا معايا ها نتوما غادي نقطعهم طريفات باش كيجي عاد عندي غير وحيده حمراء والباقي ودرت جوج خضرين. الصراحة فاش كتكون هكا المزيودات حمر كيبان داك اللوين حمر، كيجي زوين في الشوفه. انا كنقطع هنايا البنات المزيودات، غير هما ماشي قاطعين، حارين شوية وصافي، راكم عارفين باش ما يجيش تاني حار ولا، المهم زويونين زعما ماشي ديك القطوعيه ديال الحار. صافي البنات هنا كنقطع المزيودات كما شفتوا معايا، 3 د المزيودات اللي درت، كنحيد داك الرويس وكنبدا نقطعهم. المهم اليوم داز عندي النهار مشارج يا البنات، ولكن العواشر ضروري نوضو، ضروري نوجدو اختي، ضروري نفرحوا، الوليدات فرحانين، الحمد لله هذه هي احسن حاجة. المهم البنات هنا شرملتو كامل كما شفتوا بديك شرموله حركتو. هنا ديك الحامضه غادي نعصر النص وغادي نقطع النص طريفات. المهم ها نتوما اختي معايا، خليكم معايا كما قلت لكم اختي، الواحد يعيش ويفرح ونعظموا الشعائر ديال الله. هاد المناسبة دارها سيدي ربي، يفرحوا الناس وبزاف ديال الحويجات. عيشي دوك الاجواء الزوينة اختي، عيشيهم عيشيهم. بحال ها نتوما البنات هنا غادي نقطع هاد النص ثاني طريفات. بغيتي تزيدي زيدي، تقدري ديري حتى الحامض مصير، ولكن انا فضلت ندير غير داكشي ديال شحال هادي، يعني بحال داكشي د مسلاله البنات صراحة، وكنحيد له العظم مع طاب غادي تجي مسلاله، ولكن خليته بالعظيم. صافي البنات كما قلت لكم انا ولدي كيدخل ماما فوقاش غادي نذبحوا الحولي، ماما اش كديري؟ ولدي راه كنشرب من الزيتون باش ناكلوه في العيد، اش كديري يا ماما؟ درنا كريديسات، خمنا هنايا حيت العيد، عرفتي. وكيفرحوا وكيعيشوا معاك دوك الاجواء وكيطلعوا على داكشي وكيولفوا، والحمد لله وفرحانين وناشطين. اللهم لك الحمد يا ربي، يا ربي كنحمدك وكنشكرك، ودائما تحمدوا ربي وتشكروه، لان حنا في نعم، والله الا في نعم، راه غير كاين اللي ما حاسش. المهم البنات هادشي اللي كاين. كاين اللي عنده بزاف ديال النعم وكيجي داكشي زايد ناقص، لا الحمد لله. ابسط حاجة نفرحوا بها صحاباتي الغزالات. شوفوا البنات، شوفوا اختي انا مزاوقه، الا ما شوفوا قولوا لي، شوفوا اختي كيشهي كيشهي، انا تشهيت غير مع تاي وخبيز وناكل اختي واحد الطبيصيله وبخير وعلى خير. صافي البنات خليته واحد شوية، حركته مزيان وكنديروه هنا في البواطه. ها نتوما البنات ما شاء الله غادي يدوز ليا العيد. قلت لكم وقيله البنات الزعتر، قلتها ذكرته، نقيته وغسلته في الصفايه لان كيكون مغبر، ودرتو حيت الزعتر هو زوين راكم عارفين كيتواتى مع هذا الشيء. وها نتوما صحاباتي الغزالات زويتنا ديالي كيشهيو. عرفتي البنات راه بدينا بعدا كلينا فيه، والله الا غزال، عرفتي كتبداي تاكلي وحده مورا وحده ما كتحسيش كاع. هادشي اللي كاين البنات. المهم ها نتوما معايا ان شاء الله غادي نسد هاد البواطه وغادي نديرو في الثلاجة اختي، وها حنا نبداو نستعملو خاصة في العيد، حسن من داك الزيتون ديال برا، واخا حتى داك ديال برا زوين وكنتشهاوه، ولكن هذا ما فيه لا صودا لا والو، طبيعي زوين ما كاينش ما حسن منه. وهذا ما كان، وخليكم معايا اختي. ها نتوما البنات انا غطيته هنايا، غير من الاحسن تكون شي بواطه، راه كنشارك معكم هنا، تكون يعني كتسد مزيان، محكمة الاغلاق اختي باللغة العربية، باش هكا ما يدخلوا لا ريح لا والو ويبقى زوين. صافي البنات الكريديسات ها هما غادي نطلعهم ان شاء الله دابا شوية للسطح، كنعين غير شوية الشمس تبرد شوية عرفتي كتحرق. صافي والزويتنات المهم كنوجد معكم اختي. وهنا صحاباتي الغزالات الزوينات تبردات الشمس مزيان مزيان مزيان. نط اختي لواحد بيت الكلاس، ضربت لها واحد التخميله يا اختي ديال القلب. المهم شاركت معكم الاجواء وكيفاش كنستقبلوا العيد وكيفاش حنا فرحانين الحمد لله. الله يمتع كل واحد يا ربي. هادشي اللي كاين كنغسل هنا في واحد الشرجم مع الغبرة مع الصيف، المهم راكم عارفين اللي كاين الحمد لله. كنحيدو شي فين يجي شي، ما عندك اختي ما ديري، ضروري غتمسحي اليوم وغتلقاي الغبرة غدا، قديتي ما تمسحي مسحي، ما قديتيش ميكي حيت راه الا جيتي تتبعي داكشي راه ما تساليش. المهم مرة انا دائما كنقولها لكم كنحيد شي فين يجي شي وغاديين منظمين، يعني ماشي داك كتفورسي على راسك وماشي كتخلي ثاني الوسخ والروينه. ها نتوما البنات حتى جارتي اختي راه كتخمل، شوفوا ليا الماء تبارك الله خارج، راه كانت خارجه داخله كت نقرات الزربيه، نقرات واحد السيدة ساكنة في السفلي هنايا. صافي غير ما بغيتش نشدها وهي خارجه. هي تبارك الله مخرجه المياهات والاجواء اختي د العيد والفرحه د العيد. ها نتوما البنات خرجنا كل شيء انا وملوكتي. عاونتني مسكينه. شوفوا البنات 7:30، هادي 7:30 عاد قدينا نوضو زعما مثلا نتحركوا. شوفوا البنات خرجت كلشي لوسط الدار. المهم اختي خملت بيتي حيت بيت الكلاس مسكينه مكرفصه، راكم عارفين الوليدات وهذا. مسكينه كتاكل العصا ولكن ماشي مشكل. ها نتوما البنات مازال كنسيق هنايا، خرجت كلشي، ضربنا تسيقه لوسط الدار، ال couloir، لكلشي. المهم نقينا الدنيا مزيان الحمد لله. ان شاء الله باش ندوزو العواشر ان شاء الله في بليصه نقية والحمد لله. ومن بعد ما ساليت اختي، المهم سالينا ارتاحينا شي شوية، حتى صافي طاح الظلام، طاح الظلام تقريبا. هنا راه العشاء قريبه تأذن. عاد البنات جبت واحد، المهم خرجت صراحة بيت الكلاس عندي فيها زربيه وحده، يعني زربيه زعما وحده، ولكن عرفتي البنات كتاكل العصا، عرفتي مع الوليدات مع بيت الكلاس مع الماكلة. زعما بغيت زريبيه ولا موكيت، تشهيت موكيت صراحة باش ان شاء الله فاش نفرش نبدل. يعني عندي جوج دورات د الطلامط ولكن الزربيه غير وحده. وبيت الكلاس انا كنصح اختي تقاتلي وديري جوج زرابه ولا جوج موكيطات باش بداي تبدلي، لان كتاكل العصا الا كانت غير حاجة وحده وكتبهات بقوة الصابون. المهم اختي جيت عند واحد السيد عرفتي ما شاء الله عنده داكشي كيحمق زويون. ها نتوما صحاباتي الغزالات كنشارك معكم. المهم جبت عنده دويره نشوف اش كاين والاثمنه، تبارك الله داكشي غزال حمقني. هادو البنات دابا اللي خارجين مزركشين كاينين هادو كاينين. المهم صراحة بغيت موكيط، حيت عندي زريبيه هكا زويونه زعما صراحة غير مسكينه تكرفصات مع الوليدات مع صافي البنات. المهم خديت فكرة هكا في دماغي وخرجت دزت لواحد المعرض. المهم تبارك الله شوفوا البنات اختي كنشارك معكم هكا زعما الجناوه ديال اختي العيد. وهنا الكويسات ديال اتاي جايب شكيلات فنين كيحمقوا، شاركتهم معاكم. كنقولوا اختي العيد، كنقولوا اتاي، كنقولوا البراد ضروري. المهم شكيلات زوينين. انا صراحة عندي كويساتي الحمد لله، غير كنشارك معاكم هاد الشكيلات فنين كيحمقوا. الناس تبارك الله كتاخذ، الله يمتع كل واحد، الله يفرح كل واحد، الله يجيب الرزق يا ربي للناس باش يستمتعوا، باش هكا الحويجه اللي تشهاوها ولا يقدروا يشريوها. والحمد لله كما قلت لكم تكون غير راحة البال والصحيحه، هذيك هي كلشي. المهم كويسات هنا البنات ديال المناضه ديال العصير، راكم عارفين الصيف جايب داكشي زوين، شاركت معكم هكا داكشي خفيف ظريف، الشوايات ما شاء الله. المهم كلشي زوين البنات. انا خديت داكشي غير خفيف ظريف صراحة، خديت غير شي مراية ديال الماعن، صابون سائل، واحد الصوص حارة. المهم داكشي خفيف ظريف هنا الماسة البنات والحمد لله. المهم شاركت معكم نهاري كما هو صحاباتي الغزالات. شكرا لكم، ما تنساونيش من les likes البنات، الله يحفظكم. اللي ما مابونيش تابونا مرحبا بها اختي فضلا وليس امرا. ها انتم هادشي ديال السورنق ديال الحنة اختي، الحنة العيد هي الحنة، هي الفرحة، هي السعادة. مع السلامة الفيديو الجاي ان شاء.